بون حكينا على لي كونفورمير تاع لو سيكلو اكزام مونو سبستيتيي. قلنا بلي كاين 3، كاين شاز باتو شاز 1 باتو شاز 2. قلنا بلي هذه هي لا موين ستابل لا كونفورماسيون باتو باسكو هاد لا كونفورماسيون باتو فيها ان جين ستيريك اونتر لي سبستيتيون تاع لو كاربون نيميرو 1 و كاربون نيميرو 4. هاد لو جين ستيريك ولا لونكومبرومون ستيريك ديمينيو ولا ديستابيليز هاد لا كونفورماسيون. نقولوا بلي هذه هي لا موين ستابل. دونك بقات لنا ما بين هاد لي دو كونفورمير شاز وين راهي لا بلو ستابل. نعاود نرسم لي كونفورمير تاع سيكلو اكزام مونو سبستيتيي. قلنا توجور نبدو بهاد لا فورم شاز. numérotation هنا ندير 1 2 3 4 5 6. Elle est en équilibre conformationnel avec une forme bateau. Numérotation gardera 1 toujours sur la gauche 4 5 6. Teinte هذه équilibre conformationnel avec une seconde forme chaise. Numérotation fait le sens 1 2 3 4 5 et 6. Ok. هنايا كي نجي لي سبستيتيون ولا لومبلاسمون تاع لي ليزون اكسيال ايكواتوريال، ماذا بكم ما نديرش كاع لومبلاسمون تاع كاع لي ليزون اكسيال ايكواتوريال تاع 2 3 4 5 6 وين يكونوا دي سبستيتيون ايدونتيك ما كان له دير اكسيال ايكواتوريال كيما نقولوا دي هيدروجين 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 باسكو ما عندهاش اون انفلونس. هنا هيدروجين هنا هيدروجين دي سبستيتيون ايدونتيك كيف تحط في لاكسيال ولا في ليكواتوريال سي لا ميم شوز. وين تروح تحكي على لاكسيال ايكواتوريال كيكونوا عندنا دو سبستيتيون نون ايدونتيك معناتها سي اش 3 اش هنا راه في ليكواتوريال يولي قد يكون في لاكسيال سي اش 3 قد راه في لاكسيال قد يولي في ليكواتوريال. معناتها نحكي غير على الان نروح ندير لاكسيال ايكواتوريال تاع الان ما نديرش تاع الغاست. دونك ندير هنا ندير اكسيال قلنا فيغ لو هو ليكواتوريال تجي فيغ لو با. هنايا ما خرجش فيها اكسيال فيغ لو هو ليكواتوريال فيغ لو با. الان هنايا قلنا كي دير انكليني الان فيغ لو با كلشي يتبدل من هنا لهنا. الاكسيال نقولوا هنا كان عندنا اش كان عندنا ان سي اش 3 في الاكسيال والاش في ليكواتوريال. هنا اكسيال والاش راه في ليكواتوريال. هنا سي اش 3 قاعد في الاكسيال والاش راه قاعد في ليكواتوريال ما خربناش فيه بصح كي انكليني فيغ لو با نعكس. سي اش 3 كان في الاكسيال يولي في ليكواتوريال. سي اش 3 راه في ليكواتوريال هنا والاش يجي فيغ لو با في الاكسيال. كاين اللي غادي يقول كيف خرجتها ديريكتومون لومبلاسمون اكسيال عرفته الاكسيال فيغ لو با سي اش 3 فيغ لو. هي لابسه كاع في هاد لا فورم شاز 1 باتو شاز 2 تعقل على هاد لومبلاسمون. باغ اكزومبل هنايا وكنجي هنايا شا عندي اكسيال فيغ لو 2 اكسيال فيغ لو با اكسيال فيغ لو هاد الاكسيال تجي فيغ لو با. لا ميم بور ليكواتوريال ايكواتوريال تجي فيغ لو با هادو فيغ لو هادو فيغ لو با هادي فيغ لو. اوكي هنايا بقات لي ما بين هاد لا شاز 1 فورم شاز 1 كونفورمير شاز 1 وهذا كونفورمير شاز 2 نسميه كونفورمير هنا كونفورمير شاز وهنا باتو كونفورمير باتو. وهنا هذا الموان ستابل بقات ما بين ستابيليتي ما بين هذا وهذا. كاينه هنا اون ريغل شا تقول نحكوا على لا ريغل دو بارتون. لا règle de Barton شا تقول هذه لا règle يقول لك plus le substituant est encombrant plus le conformère équatorial est prépondérant. واش معناتها؟ كل ما زادت
كل ما كان لو سبستيتيون انكومبرون كل ما زاد السبستيتيون باش يولي انكومبرون كي يزيد لا تاي تاع تزيد لا تاي تاع السبستيتيون باغ اكزومبل جو كومبار الاتش و سي اتش 3 فوالا السبستيتيون انكومبرون سي لو سي اتش 3 كل ما كان لو سبستيتيون انكومبرون en position équatoriale كل ما تزيد لا stabilité هنا plus le substituant est encombrant, plus le conformat équatorial est prépondérant. Je connais le conformat équatorial. Le conformat équatorial qui compte le substituant volumineux, substituant volumineux ou la substituant, le substituant volumineux en position équatoriale. Je connais le substituant volumineux في الكات تاعنا, c'est le CH3. Il a qu'un le substituant volumineux en position équatoriale, il y a la conformation la plus stable. معناتها entre les deux conformeurs هذا وهذا نحكي هذا وهذا قال كي يكون substituant volumineux en position équatoriale il y a la conformation la plus stable. هنا CH3 هو السبستيتيون فولومينو هنا راه في الاكسيال وهنا راه في الاكواتوريال معناتها هذا سبستيتيون فولومينو راه في الاكسيال نحكي كونفورماسيون شيز سبستيتيون فولومينو في الاكسيال هنا كونفورماسيون شيز 2 سبستيتيون فولومينو راه في الاكواتوريال معناتها شنو نجي نقول كي نحكي ستابيليتي كونفورماسيون لا بلو ستابل هي شيز 2 علاه باسكو لو CH3 راه en position équatoriale معناتها كون نحكي نكومباري لي دو كونفورمير chaise 2 est plus stable que le conformeur chaise 1. يقول لك justifier CH3 تقول CH3 substituant volumineux مرة en équatorial. Ok? Alors en équatorial. En position équatoriale. Donc هذه هي كي يكون مونو سبستيتيو نعطيكم لا كي يكون عندكم كي يكون عندكم سيكلوهكزان مونو سبستيتيو عندنا هاد لي فورم لو سبستيتيون قد يكون une forme قد يكون في ان اكسيال في الباتو نقولوا قاعد في الاكسيال لا سكوند فورم شيز غادي يولي في ليكواتوريال وكي نحكي ستابيليتي اونتر هاد لي 3 فورم لا كونفورماسيون لا بلو ستابل هي شيز 2 والدياغرام انرجيتيك غادي يكون بهاد لا فورم انرجي بوتونسيال شيز 1 هنايا شيز نسميها 1 عندي هنا ومن بعدك باتو هي لا موان ستابل ومن بعدك شيز 2 الانرجي بوتونسيال تجي صغيرة على هذه شاز 2 هي لا بلو ستابل اوكي دونك شاز 2 هي لا بلو ستابل باسكو عندها انرجي بوتونسيال صغيرة وهنا كي يكون لو سبستيتيون على هذه لا بلو ستابل باسكو هنايا CH3 راه en position équatoriale هنا ما كاش جان ستيريك ما كاش دي انتراكسيون افيك لي سبستيتيون الوغ هنايا وكان نحكي هذه عليها لي موان ستابل هذه عليها لي موان ستابل باسكو هنا كاين دي انتراكسيون axial diaxial 1 3 diaxial entre هاد لو 1 et substituant en position 3 هنا شا كاين H هنا axial vers le haut axial vers le bas axial vers le haut كاين interaction un gain stérique entre le CH3 ou le H. Donc, le gain stérique. جا من نسميه من جا هذا لو جان ستيريك جا من دي انتراكسيون هاد الانتراكسيون سموها interaction 1 3 1,3 diaxiale. Les interactions indiaxiales déstabilisent la conformation parce qu'il sera un gain stérique entre les deux substituants ou le gain stérique déstabilise la conformation.
هاد l'interaction 1 3 diaxial نلقاوها غير في لو كا تاع لي ليزون اكسيال كيكونوا اكسيال كاين لو جين ستيريك اونتر اكسيال ما نلقاوهاش في لو كا تاع ليكواتوريال باسكو ليكواتوريال راه خارج من السيكل ما غاديش يكون اون انتراكسيون مع لي سبستيتيون تاع لي زوتر اتوم دو كربون دونك هذه ليكسبليكاسيون تاع لا ريغل دو بارتون على بها ليكواتوريال اللي بلو ستابل باسكو في الاكسيال عندنا هاد لي زانتراكسيون 1 3 دياكسيال معناتها ما بين 1 مع الاكسيال هذا ومع الاكسيال هذا اللي يجي في 3 اوكي ماشي مع 2 راه فيغ لو بار في كوت هذا راه فوق هذا راه لتحت ما كاينش انتراكسيون مع 2 تجي مع 3 باسكو يكونوا في الميم كوتي تصرا l'interaction diaxiale diminue la stabilité تاع une conformation